سوالګري ضرورتمند چې سوال کولو نه ستړي موږ هم ضرورتمند یو او د الله پاک ډېر لوی وسیع دربار دی نو وقفه په وقفه باندې موږ د الله پاک نه سوال کوو الله زموږ د کمزورۍ معاف کړي زموږ ملګري هم مقدر خان نامې ده مور وفات شوې ده ګڼېږي وشو سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وآله وصحبه صلاة تكون لنا أمانا من كل خاطئ اللهم يا ذا الجلال والإكرام ويا أرحم الراحمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا إله إلا الله لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم اللهم اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم يا ولي الإسلام وأهله ثبتنا به حتى نلقاك اللهم اجعلنا عندك وليا واجعلنا عندك زلفى وحسن مآب اللهم فرجنا بدخول القبر واختم لنا بالخير والذكر واغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والصالحين والصالحات ولمن حق عليه اللهم يا جواد يا كريم يا بديع العجائب الخير يا كبير المطار نعوذ بكلمات الله التامات من غضبه وعقابه وشر عباده ومن حملات الشياطين وأن يهزمون اللهم سهل علينا سكرات الموت اللهم أعنا على غمرات الموت وسكرات الموت اللهم تب علينا قبل الموت وارحم علينا عند الموت ولا تعذبنا بعد الموت ولا تحاسبنا يوم القيامة إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير وصلى الله على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم يا الله مقرر زمون صالح زمون دا اجتماع زمون دا ناس قبول منظور إلى العالمين لا تمام شركاء دا مجلس بلکې چې تاسو کومو کسانو درود شریف ویلی دي د ټولو ډولۍ الله له خیرونو ډکه کړي د ټولو جوړو نه الله محرومي ختم کړي د ټولو د جوړو نه محرومي ختم کړي د ټولو جوړو نه پریشانۍ ختم کړي یا اله العالمین رضوان جهان خوشحالۍ موږ ټول نصیب کړي الله رضوان جهان خوشحالۍ الله دعا جانا خيرنا منكم الله من بیا سوال دې چې دا پریشانه په خوشاله باندې الله پریشانه په
فتكات الله ترزاش الله داس رزاش الله كريم من الإمارة بيار على يا إله العالمين مستعد درمالنغاني الله مستعد درمالنغاني الله مستعد درمالنغاني يا إله العالمين شاشي دعاء كراغري يقول جداري چالي دي يقولون كيا زوغاني الله دكور دعاء قبول من الله دكور دولة رحم كرم نبي الله دكور دولة استاد جو ساد جود كرم نبي يا إله العالمين هر قسم فتنون محبوس هر قسم موزي أمراض لهم محبوس يا إله العالمين حلال وسيلة نقدون مثل الله ده حرام ولا منكم محبوس ده حرام خراب حرام سكار حرام كار نقول محبوس يا إله العالمين قد محبتك واستوى كسر للناس ده حقيقة فعل لا زوال قبل يا إله العالمين الكل لمن يطول وزمرقل ورزول قشاك ألا أخبرت بمالي كلنك بمالي ألا أسقط عليك بمالي يدرشي بزكاة طول شيء شبان يا العالمين حلال وسيء قالوا بارد طول نسي حلال وسيء قالوا بارد طول نسي حلال وسيء قالوا بارد طول نسي يا إله العالمين पाकिस्तान किस्म का जन्नत नज़ीर वतन दे अल्लाह तो इस्लामी निज़ाम बांधे अल्लाह खुश रखे अल्लाह का इस्लामी निज़ाम बांधे खुश रखे या अल्लाह द कौम और द मुल्क और दारान अल्लाह द वतन खजाने और दारान ख्याल कर पखपल गरीब क्यों नहीं पखपल गरीब क्यों يا الله ذا معصوم قوم محفوظ يا الله ذا معصوم قوم محفوظ الذي خذوك فيه يا الله من خذوك فيه ونخلق نار يا الله من نور دوكور محفوظ نور دوكور محفوظ يا العالمين زمن تقولون خير وبركة زمن نبي كل شيء صبر روان الله أقبل حفاظة كواقع زمون نبي كل أقبل حفاظة كواقع الله زمون مشران أرزل ومرين محبوس الله زمون مشران أرزل ومرين محبوس يا العالمين دير خلقون قولي جل قسم پریشانیاں مسلط کیا اللہ الذي پریشانوں نے حفاظت فرما اللہ الذي پریشانوں نے حفاظت فرما اللہ قرآن مجید تلاوت من نصیب درود شریف برتم نصیب استا محبت زمین نور جواکے استا رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر محبت زمین رسول الله صلى الله عليه وسلم بنتظير الشدار وطارق دار محمد من قبل القوات رسول الله صلى الله عليه وسلم ده أصحاب الكرام محمد من قبل الله للصالحين لسلسلة تمام مشرار محمد من قبل القوات الله دي براكس خراب خلقه محبت وطارق ختم فيها يا الله لنا قرمانا نصبه تعلقهم ختم في راحته يا إله العالمين بيا زمن صالح يا دعاء قبول من لا دعاء يا الله ذا كل بحق قبول من لا دعاء يا الله ذا كل بحق قبول من يا الله مولى دعاء رسول الله صلى الله عليه وسلم كم خير الوقت يا غنم المسيح رسول الله صلى الله عليه وسلم كذا كم شرور لقنا وقتنا غير من كنت مستعان يا الله
وعليك البلاء ولا حول ولا قوة إلا بك يا علي العظيم. ده مغلق ضواننا ولا ما روان إن شاء الله بالآخر كريم ضوافي. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اجعل آخر كلامنا لا